رح شغل رجال حارة أبو صخر ضد رجال حارة القصب، يعلقوا مع بعض، تزداد الفتنة بيناتهم ويزداد الكره. لك كان انتوا اولاد حارة وحدة عم تتخانقوا مع بعض، ما تبع الغريب. يا عيب الشوم عليكم. أنا من وين بدي لاقيها لحتى لاقيها؟ يا ترى شو مخبي علينا فوزي؟ عطر الشام من الأحد إلى الخميس 4 عصرا بتوقيت السعودية على زي ألوان.